مساء الخير عاملين إيه؟ طبعًا بُصّوا إحنا عندنا في قناة دايتوفوبيا بنعمل بقى خلاص وجبات صحية، بنغيّر حياتنا للأفضل، عايزين حياتنا كلّها وأكلنا كلّه يبقى صحّي. النهارده بقى أنا جايب لكم خلاص أكلنا دايمًا بيبقى إيه، من غير زيت، من غير قلي، فباستخدم كتير دلوقتي القلاية الهوائية، أي نوع من القلاية. النهارده جايب لكم في خطوات 3 خطوات بس إزاي نعمل الشيش طاووق في القلاية. أول خطوة هنجيب الورق الزبدة نحطه في القلاية بس عشان خاطر سهولة تنضيف القلاية، هنحط الخضروات اللي إحنا عايزينها، أنا حاطط بصل وفلفل وحطيت حوالي نُص كيلو من الشيش طاووق في 3 أعواد، وبعد كده شغّلت القلاية. هتلاقي في قلايات فيها برامج، في قلايات بتبقى حسب ممكن تبقى اللي هي بالبكر بتحدد كده الوقت ودرجة الحرارة، أي قلاية كل القلايات كويسة ما فيش أي مشكلة. برضه مع الشيش طاووق عملت رز أصفر اللي هو رز بالكركم، طبعًا إحنا عارفين الكركم مفيد جدًا، طبعًا إحنا هنستخدم سمنة طبيعي أو زبدة طبيعي، خلاص؟ حطيت ورق لورا، حطيت حبهان، وحطيت كمان قرنفل مع شوحتهم كده بس فيش يعني إيه 10 ثواني كده بس في السمنة، وبعد كده نزلنا بالرز، هو طريقة الرز العادية اللي بنعملها الرز المصري الجميل بتاعنا، ما فيش أي تغيير فيه، هنا بس إيه باحط الكركم عشان يدّي له اللون الأصفر، وطبعًا زي ما إحنا عارفين الكركم مفيد جدًا، جدًا، جدًا. طيب هو بعد كده بياخد اللون الأصفر، بعد كده بنبدأ نحط المَيّة المغلية طريقة الرز العادية جدًا ما فيهاش أي مشكلة، بيبقى طعمه حلو أوي مع الشيش طاووق على فكرة الرز الأصفر، هنا حطيت المَيّة وكمان بعد كده هاحط طبعًا الملح والفلفل الأسود، وزي ما أنتم عارفين إحنا بس إيه لغاية بس ما الرز المَيّة تتشرب، وبعد كده بنبدأ نوطّي النار لغاية بعد كده ما الرز إيه بيستوي، الطريقة العادية اللي أنتم كلكم إيه عارفينها. طبعًا ساعتها يكون أنا سايب إيه ال ال الشيش طاووق في القلاية في نُص الوقت بُصّوا، ده كده الوش من فوق خلاص يعتبر استوى، بابدأ كمان إيه، بعد نُص الوقت كده ممكن ساعات في قلايات بتدّينا إنذار إن في لازم نقلب الأكل اللي جوّه القلاية على الوش التاني، أنا بدأت خلاص بعد كده هابدأ أقلبه على الوش التاني زي ما أنتم شايفين كده بُصّوا الوش التاني لسه إيه، يعتبر ما استواش. خلاص كده الوقت خلص خلاص كُلّه، فطلّعت الشيش من القلاية، بُصّوا الشكل جميل مستوي، ما فيش بقى ولا زيت ولا قلي، خلاص بقى إيه سيبنا من الكلام ده خالص، أكلنا كُلّه في البيت، أكلنا كُلّه صحّي، البروتين، الخضروات، النشويات، طبعًا النشويات إحنا بنحب دايمًا الرز والفريك، على قد ما نقدر ممكن نبعد عن المكرونة، نبعد عن العيش، نقلل منهم. لكن الوجبة لازم تكون متكاملة، فيها بروتين وفيها خضار وفيها النشويات المفيدة بتاعتنا. بُص الأكل يعني صحّي إزاي، ما فيش بقى زيت، ما فيش قلي، ما فيش أي حاجة مُضرة خالص بنستخدمها، القلاية مفيدة جدًا، حلوة جدًا، ممكن نعملها في الفرن، يعني اللي ما عندوش قلاية ما فيش أي مشكلة، ممكن نعمل الشيش في الفرن، المهم بس نبعد عن الزيت وعن القلي. دي كانت وجبات سريعة في القلاية ما بتاخدش وقت خالص، ممكن في نُص ساعة أكون عملت الرز وعملت الشيش طاووق. يالّا نتابع مع بعض، ابدأوا اشتركوا في القناة، اكتبوا لو في عندكم أي كومنتات، عايزين تسألوا على أي حاجة، عايزين نشجّع بعض بأفكار كتير، لو حد عنده أفكار، لو حد عنده قلاية مثلًا وجرّب الأكل يقول لنا. بألف هنا وشفا، شكرًا ليكم، سلام.